بيتزا وحده، جوج ديال الناس، دايرة 3 دراهم، فيها 4 ديال الفرامج وخمسة ديال الحوت. تاكل يا تموت. المهم، على هاد البيتزا ديك هاد الفروماج غادي نزيدو ليها بزاف ديال الحوت. اول حاجة فعندنا ال thon ديال الماء، السردين ديال الماء، les anchois، filet ديال ال truite، filet ديال ال saumon. اما من ناحية الفرامج شنو غادي نزيدو؟ فغادي نزيدو الجبن zéro، غنزيدو الايمونتال، وغنزيدو الشيدار، وغنزيدو الروكفور. هي 426 غرام، عقلوا عليها. oui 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 oui، على جليده. يه خاسر، هذا اصلا داير بحال السمن وغيطلق الذوبان ديالو. كانت فيها 400 غرام ولات فيها 1200 غرام، زدت فيها 800 غرام ديال التخراميز. ما لقيتش فين نزيد الاناناس مع الاسف. ودابا غادي نخليوها تبرد هنا النيت، راه لا يمكن. ريحه كلشي. شي حاجة خفيفه، فهمتها، باش تدمق هذاك سخون. فيها تقريبا واحد نص كيلو ديال الحوت ما بين ال saumon وال truite و l'anchois وال thon والسردين، اكثر من 210 غرام ديال البروتين. اليوم وغدا. اليوم. والبنادم في المغرب 200 غرام ديال البروتين تيضرب به عام كامل. ويلي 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 ويلي، بيتزا. شي في الجبن ناري. ترى ال saumon مع السوشي مع البيتزا مع البرجر. سوشيات هادو، قطع سوشيات. المتعه، بسم الله. كيتسمى شحال. أوه. لا راه باين اخي هذيك. قطع قطع، نضربو معاك. انتم عقلوا، انا نعطي الربع. ويلي على الربع. شنو؟ ويلي ويلي ويلي. العناية اخي، فيها ال thon، السردين، truite، ال saumon ولا نشوبه. جمع ديال المعار كاملين. وكاين l'emmental، كاين الكاودا، الايدام، كاين الشيدار، كاين الجبن العادي، الروكفور. راه الله الله والنبي يا رسول حيوان الله. الطبيعة كاملة كاين تما. الهبلة الهبلة، الله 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 ورا الله الله. كتعضها بالحوت. البحري. خاصك كتعضها بالحوت والله. واخا سبحان الله فيك غنكملها. ايوا بنينه. بروزوله. وين راه عامر اخي، صعيب نكملها. تما راه العضه الاولى كيدخل معاك السمن تيبان لك الجن. مالك تخالط.